اهلا بيكم، انا محمد عبد الغني والنهارده هعلمكم زتونه جديده. ازاي نعمل ارت بورد على فوتوشوب. نفتح فايل جديد، نختار المقاس ونعلم على ارت بورد، ندوس كريت. دي الانترفيس في الارت بورد مود. نحط صوره نشتغل عليها، نشدها من الكورنر عشان نكبرها، نروح لللايرز وندوس على ارت بورد 1. هيحط لنا علامه زائد في كل اتجاه. لو دوسنا على اي واحده منهم هتعمل لنا ارت بورد جديد بنفس المقاسات. هنيجي هنا ونغيره، وممكن بسهوله نختار الخلفيه تكون شفافه او لا. انا هسيبها بيضه زي ما هي. لو حابب اكرر ارت بورد انا اشتغلت عليه قبل كده، هدوس الت على الكيبورد واسحب الارت بورد علشان نعمل سيف فايل اكسبورت ارت بورد تو فايلز. هنختار المكان ونسمي الفايل ونعلم على ارت بورد كونتنت اونلي. هنقول له include background in export ونختار جي بي جي. طبعا الكواليتي نقدر نتحكم فيها زي ما احنا عايزين. قول لنا رايك في زيتونة النهارده، ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب. ولو في اي بذرة وقفت معاك قول لنا في الكومنتات، هتبقى موضوع حلقة جديدة.